مساء الخير. خير. واسمك؟ انيس شوبان. وشنو هي الهبة تاعك؟ الهبة تاعي beau gosse. واو، beau gosse هبه. تفضل ورينا d'accord. نعم، فما بعد؟ واو، والموهبة؟ الموهبة تاعي c'est les poses. Les poses. واحد. أنا حبيت نقول لك حاجة شخصياً، هنايا راناش هنا باش نتقعدوا، هنايا c'est du sérieux، هادي هبة وموهبة، OK؟ Donc إلا تجي باش تقول لنا beau gosse، ها what else خو، كاين des beaux gosses partout. Donc أنا نستناو حاجة du peps، du twist، du French. سامحني. انا ما شفت ni رقص ni غناني. سامحني نقاطعك. ما فهمتش. كاينش غير رقص. Faites le stress. سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي. Stressé. من فضلكم ما كاينش غير الرقص والغناء، لان البرنامج اسمه هبه وموهبه. هبه هبه من عند مولانا، يعني ربي عطاه الجمال، علاه ما يبينش زينو؟ La beaugossité c'est une هبه. تقدر تروح، اسمح لي بالك le stress ولا désolé. من فضلك. سامحوا لي، عفوا عفوا. اذا عندك carte visite خليها في البيرو. تفضل انت مشكور.